150 للشمال. الله أكبر. ألوية الأنصار تقوم بدك معاقل الجيش والشبيحة في موريك. الله أكبر. جاهز يا محمد كرمة، جاهز استلم يلا. الله أكبر. ألوية الأنصار خليك هون معنا انت، حطوا القذايف بس يلا على السريع. تقوم بدك معاقل الجيش والشبيحة في موريك. الله أكبر. وما رميت إذا رميت ولكن الله رمى. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ألوية الأنصار تقوم باستهداف معاقل الجيش والشبيحة في موريك. الله أكبر. الله أكبر. ألوية الأنصار تقوم باستهداف معقل الجيش والشبيحة في موريك بقذائف الهاون. الله أكبر. إيه معك يلا دقيقة. الله أكبر. ألوية الأنصار تقوم باستهداف معقل الجيش والشبيحة في موريك. الله أكبر. استلم أبو كربة يلا.